بسم الله الرحمن الرحيم قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود خلونا نسكن الفاء. وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. أن يؤمنوا إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. الذي له ملك السماوات والأرض السماوات الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير. ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد. إنه هو يبدئ ويعيد. وهو الغفور الودود. الهاء عليها ضمة. وهو ما نقول وهو الغفور الودود. ذو العرش المجيد. فعال لما يريد. فعال لما
هل أتاك حديث الجنود هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود فرعون وثمود فرعون وثمود فرعون وثمود بل الذين كفروا في تكذيب بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط والله من ورائهم محيط. احنا شنو اللي خربطنا الحين؟ المقادير. والله من ورائهم محيط والله من ورائهم محيط. لا مرة ثانية. والله من ورائهم محيط والله من ورائهم محيط. حلو. بل هو قرآن مجيد بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ في لوح محفوظ. الضاء مو من أحرف القلقلة. في لوح محفوظ في لوح محفوظ. أحسنتم جزاكم الله خير. خلونا معاه. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. سورة البروج. في هذه السورة في كلمة البروج ننتبه إلى القلقلة في رأس الآية: والسماء ذات البروج. كذلك من الأخطاء الشائعة في هذه السورة النار ذات الوقود. في ناس يقولون الوقود، لا، النار ذات الوقود. كذلك من الأخطاء وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. في ناس يقولون وهم على ما يفعلون، لا، وهم على ما يفعلون. وضح السكون في الفاء. وهم على ما يفعلون. كذلك كلمة وما نقموا، شوف النون، وما نقموا، لا تقول وما نقموا، لا، وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. كذلك من الأخطاء الشائعة في هذه الصورة القلقلة في كلمة تكذيب. في ناس يقولون بل الذين كفروا في تكذيب. تكذيب خطأ. بل الذين كفروا في تكذيب. كذلك في كلمة في لوح محفوظ ما نقلقل الضاء ونرقق الحاء في هذه الكلمة. في لوح محفوظ. في لوح محفوظ. نكتفي بهذا القدر وشكرا على حسن متابعتكم.